لأنه المقابلة دائما في غادي نشوفوا في مدينة الدار البيضاء، ولكن في الملعب نقولوا حنا stade d'honneur، لأنه هذا الاسم باش معروف. C'est toujours difficile pour les adversaires، كيفما كانت l'état de forme تاع الفرق اللي تتلعب فيه، لا الرجاء الوداد. كنظن انه المباراة كما تيتوقع الجميع دازت بالشكل اللي كنا تنتوقعوه، لا حنا من جهتنا ولا حتى فريق الرجاء. حنا فريق مؤخرا يعني اصبحنا اكثر تماسك، اكثر ترابط، اصبحت عندنا قتالية اكثر. شاهدنا روح المجموعة تتحسن من مباراة الى اخرى. كنظن انه طريقه فريق اللعب تاع فريق الرجاء راه معروفه. On a essayé، يعني بطبيعة الحال وضعنا واحد ال plan de jeu نجحنا فيه الى حد بعيد. بطبيعة الحال فريق الرجاء حتى هو عنده الاسلحة ديالو. حنا تنحيو بعدا الجمهور ديالنا اللي ماشي غير هذه السنه، حتى في السنوات الماضية كان دائما مساند الفريق، حج بكثره. كان ودنا bien sûr qu'on arrache un résultat positif، mais في كرة القدم دائما كي تقول اللاعبين parfois elle est cruelle، بحال الحياة. ما غاديش نقول واش كانت منصفة ولا ماشي منصفة، ولكن على الشكل ما نتكلمش على الفريق الخصم، نتكلم على الفريق ديالنا، لانه اللاعبين كنظن انه كانوا منضبطين كثير. سدينا تقريبا على فريق الرجاء اغلب المنافذ ديالو، حتى الفرص اللي كانت كنظن انه باستثناء فرصة ولا فرصتين ما كانتش فرص واضحه. المشكل اللي كان عندنا اليوم، بطبيعة الحال حنا منذ التحقنا بالفريق حاولنا اننا بعدا نبداو دائما بالجانب الدفاعي، صبحنا اكثر تماسك، اكثر ترابط، ما ترتكبوش الاخطاء بزاف. بذلنا جهد بدني كبير رغم ان فريق الرجاء حاول من اليمين ومن اليسار في العمق. تنظن انه on a été très solide défensivement. بديتي لنا من دابا ومشيتي لنا للمدى البعيد. شكون تنظن اي صحفي ولا اي مدرب يقدر يتنبأ بما سيقع في اي فريق مغربي من هنا لمنتصف الموسم، ماشي نهاية الموسم؟ كنت تعرف حنا العقود عندنا طويلة الامد، تكون 3 سنين ولا عامين، نتكلم عن مشاريع وبناء فريق وكذا، ولكن انا تعرف في ظرف شهرين ولا 3 شهور الايه تقدر تقلب والشروط الجزائيه تخدم والتراضي تخدم. حنا دائما تنجيو وتنخدموا على اساس اننا غادي نستمروا الى ابعد نقطة ممكنه. ديك الساعة ممكن توقع بعض الامور اللي المدرب واخا بغى يستمر تكون رغبة من الطرف الاخر ما كايناش. ولكن حنا بالنسبة لنا هذا الوقت هذا وطريقتي في العمل تنخدموا على، bien sûr كاين un état d'urgence اللي هو الفريق كان في مؤخره الترتيب. الحمد لله حنا دابا التحقنا شوية في واحد المجموعه، لانه كي تنقول هذه السنة on va voir un championnat à deux vitesses. كاينه فروق، يعني ماشي على question جات بزاف ولا شي حاجه، ولكن عندها امكانيات بشريه، عندها امكانيات ماديه، عندها خبره قارية ماشي حتى وطنيه، donc c'est légitime. راه شفناهم، ils ont beaucoup de ماشي facilité، ولكن ils peuvent prétendre à gagner des matchs ou disputer les premières places. وشاهدنا انه من لحد الساعه، يعني الدورة اليوم 8 تقريبا، راه ربع البطوله، بدا تيبان بانه كاينه واحد المجموعة اخرى غادي تعاني وغادي تقاتل فيما بينها من اجل تفادي هذيك الاربعة المراكز. فيما يخص التحكيم، كنظن ما عمرك غادي تلقى شي استجواب ديالي انا غادي نقول فيه بانه راه الحكم عطاني حقي ولا ضيعني في حقي. انا انسان تنخدم في الملعب، هذوك الناس عندهم جهات تراقبهم، وكل فريق راه عنده الناس المسؤولين عليه اللي يمكن لهم يراجعوا اللقطات ويراسلوا مدير التحكيم ولا يحتاجوا على هذا الحكم. ماشي me concernant، انا تنتكلم على عبد ربي. الا ضيعنا الماتش حنا اللي ضيعناه، peut-être c'est cruel. واش هي كاين ما كانش ولا هاد الاشياء ما تنبغيش نخوض فيها وما تنبغيش ندخلها انا في التحليل التقني ديالي تجاه اللاعبين. mais c'est vrai، après كاين بعض الاحيان تتعرف كره القدم، غير كما قلت جاو جوج مباريات ثلاثة مكناس ما كاملة حتى اسبوع ولا 10 ايام. بالنسبة لي انا كمدرب واللاعبين عطاو كل ما في جعبتهم، ولا في مباراة مكناس ولا في هذه المباراه، وتتنتهي بهذا الشكل، نظن انه صعيبة المعنويات شوية تاع اللاعبين. heureusement الان جاي التوقف. كون كانت البطولة في يوم هذا ال week-end هذا غادي يكون صعيب باش تجمع شوية الشتات تاع اللاعبين، parce que c'est un coup très dur au moral. ولكن كنظن انه غادي يكون التوقف، ومن بعد التوقف راه غادي يكون اشياء اخرى و on aura le temps باش نهضموا هادشي كله هو. Et encore je suis très très déçu. بالنسبة للجمهور ديالنا والرئيس ديالنا اللي قام بمجهودات كبيرة وانتدابات. ولكن كما قلت، il y a un renouveau، il y a une amélioration، كاين une grande progression، ماشي على le jeu. المهم حنا عندنا c'est de créer واحد اللي 60,000، كل واحد فيهم عنده واحد l'énergie تاع 10 اللعابه، donc c'est ça اللي difficile à gérer. وتنظن انه اللاعبين ديالنا رغم هادشي كله، هو le contexte يعني ما خلاهم، يعني ما خلعوهمش، ولا بالعكس، اتفقنا اننا نمشيو ون presser الرجاء très très haut، ونجحنا في العديد من المرات. وكما قلنا راه جاو لنا واحد الكره ولا جوج اللي كنا نسجلوا منهم. قبل ما تخرجوا، ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وتبارطاجيو la vidéo مع صحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنسوش ديروا j'aime وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا.